وعليكم اليوم غادي نشوفوا لي زابور ليبري بارسيالمون على كونستيتيسيون. يعني فاش لا سوسيتي انونيم ما كتقدرش تخلص هذيك الفلوس في دقه واحده، يمكن ليها تخلص هذاك الشيء بشويه بشويه. Si les actions représentatives des apports en nature doivent être libérées intégralement. هذوك لي زابور اون ناتير كيتسددوا ديريكت، يعني ماشي بارسيالمون. اما les actions représentatives des apports en numéraire peuvent être libérées partiellement selon les besoins de la société. يعني هذوك les apports en numéraire بحدهم اللي يمكن لينا نسددوهم بالتقسيط، يعني بشوية بشوية على حسب البوزوان ديال لا سوسيتي. mais ils doivent être libérés lors de la souscription au moins un quart de la valeur nominale. يعني أقل حاجة يمكن لينا نسددوها هي 1/4 من هذوك الفلوس، يعني الربع من هذوك الفلوس. La libération des restes peut se réaliser en une ou plusieurs fois sur décision du conseil d'administration dans un délai inférieur à 3 ans. نشوفوا هنايا واحد l'exercice باش نفهمو مزيان. Application: une société anonyme est constituée le 22/3/2018 avec un capital de 600 000 dirhams divisé en 6 000 actions de 100 dirhams chacune. Ils sont totalement constitués d'apports en numéraire. واحد لا سوسيتي انونيم عندها واحد الكابيتال ديال 600,000 درهم و 6000 اكسيون، كل اكسيون كتسوى 100 درهم، وعندها هاد الكابيتال كامل غير ابور اون نيميرير، يعني كامل فلوس، ماشي ابور اون ناتور، ابور اون نيميرير. ليبيري على كونستيتيسيون دي مينيموم ليغال. يعني غتسد هاديك لا ليبراسيون اللي غدير هاد لا سوسيتي انونيم هي 1/4، يعني مينيموم ليغال، اقل حاجه يمكن ليها تسددها. Le 28/4/2018, le versement a eu lieu au compte bancaire de la société. D'autre part, les frais de constitution s'élevant à 11 000 dirhams. والفري دو كونستيتيسيون هي 11,000 درهم. غادي نديرو لونجسترومون ديال هاد لا سوسيتي انونيم. اول حاجه عندنا ابور اون نيميرير، الكونت ديالو هو 34/61، كنديروه في الديبي، كنديرو معاه الكابيتال سوسيال، الكونت ديالو 11/11 بالمونطون اللي عطاونا في الكابيتال 600,000 درهم. من بعد هاد المرحله ديال السوسكريبسيون كتجي المرحله ديال لا ليبيراسيون. حنا قلنا هاد لا سوسيتي انونيم قالت بان غدير المينيموم ليغال، يعني اقل حاجه يمكن لها تسددها. اقل حاجه قلنا هي 1/4. غنشدو هاد الكونت ديال اسوسيي كونت دابور سوسيتي ديال لابور اون نيميرير، كان في الديبي غنديروه في الكريدي، غنديروه في الكريدي وغنديرو معاه لا بنك، يعني غنسددو الربع من هذاك 600,000 درهم. هاد الكونط اللي كان عندنا في الديبي غنديرو في الكريدي، غنديرو معاه لا بنك، غنشدو 600,000 درهم غنضربوها في 1/4. 600,000 درهم في 1/4 باش يعطينا 150,000 درهم اللي هو ربع، ولا نضربوها في 25%، كتعطينا 600,000 درهم في 1/4 150,000 درهم. هذا هو الربع اللي غادي نسددو. اول حاجه كنشدو هذيك 600,000 درهم اللي كانت عندنا في هذا الكونت، كنحطوه هنايا في الكريدي، كنديرو واحد الكونت 1119 اللي كنخليو فيه هذاك 75% اللي ما خلصناش، هي 450,000 درهم، وكنديرو 150,000 درهم اللي خلصنا لابونك، يعني هذا الكونت عطا لابونك واحد 150,000 درهم، وبقاو كيتسالونا واحد 450,000 درهم. من بعد غتجي الريغلومون ديال الفري دو كونستيتيسيون. الفري دو كونستيتيسيون ديما كتبقى بحال هكا، فري دو كونستيتيسيون مع لا بنك بالمونطون اللي عطاونا 11,000 درهم. نكملو التمرين. لو كونساي دادمينستراسيون décide le 8/5/2019 d'appeler le deuxième quart avant le 11/6/2019. Tous les actionnaires ont répondu à l'appel et les sommes ont été versées à la banque. نهار 8/5/2019 الكونساي دادمينستراسيون قال لهم غتجيبوا لي الربع الثاني لو دوزيام كار، يعني غتجيبوا لي واحد 150,000 درهم ثانيه.
حنا عندنا هذا الكونط هذا اللي هو 1119 اللي بقات فيه هذيك 450 ألف درهم اللي باقي ما خلصناش، غناخدو منه 150 ألف درهم. كان عندنا الكونط في الديبي، غادي نديروه في الكريدي، غنديروه في الكريدي وغنديرو معاه واحد الكونط 3462 اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نو فيرسي. كنكتبو المونطو 150 ألف درهم، يعني هذاك الربع اللي غادي نسددو من بعد. هادي هي لابيل دو دوزيام كاغ، يعني كنقول لهم جيبوا لينا واحد 150 ألف درهم من هذاك الكونط اللي كانت فيه 75% من هذاك الكابيتال. من بعد كتجي المرحله ديال لا ليبيراسيون، يعني التسديد ديال هذاك الدين. كنشدو هذاك الكونط 3462 اللي كان في الديبي كنديروه في الكريدي وكنديرو معاه لا بنك. ديما في لا ليبيراسيون كنشدو هذاك الكونط اللي كان عندنا في الديبي كنحطوه في الكريدي وكنديرو معاه لا بنك بهذاك المونطون اللي كان عندنا 150 ألف درهم. هذه هي المرحله ديال لا ليبيراسيون. نشوفو واحد التمرين فيه لي زابور اون ناتور اي اون نيميرير. Une société anonyme est créée le 4/4/2015 au capital de 900 000 dirhams, 9000 actions. Les apports sont constitués. Apport en nature عندنا فوند كوميرسيال 180 ألف درهم، ماتريال دو ترونسبور 100 ألف درهم، اورديناتور 160 ألف درهم، ماتريال اندستري 60 ألف درهم. et les apports en numéraire pour le reste، يعني غناخدو هاد الكابيتال اللي نقص من الكابيتال. دابا الكابيتال كيساوي لي زابور اون ناتور بليس لي زابور اون نيميرير، يعني حنا عندنا الكابيتال وعندنا لي زابور اون ناتور. الا بغينا لي زابور اون نيميرير غنشدو الكابيتال نقصو من هاد لا سوم ديال لي زابور اون ناتور، نجمعو هادو ونقصو من هذا باش يعطينا لي زابور اون نيميرير. à la constitution on a décidé la libération du un quart، يعني غنليبيري واحد ربع من هذاك الكابيتال. les versements ont eu lieu le 34/2015 au compte bancaire de la société. D'autre part, les frais de constitution s'élevant à 18 000 dirhams. عندنا واحد الفري de constitution ديال 18000 درهم. le 23/7/2006 on décide d'appeler le second quart. Celui-ci libéré et déposé à la banque le 22/8/2006. conseil d'administration قال لهم في هاد نهار 23 شهر 7 2016 غتجيبوا ليا لو سكوند كار، يعني الربع الثاني، ولكن اخر اجل اللي غتسددوا فيه هذاك الفلوس هو 22/8/2016. باسي او جورنال لي زيكريتور ريلاتيف على كونستيتيسيون. اول حاجه عندنا الكابيتال اللي هو 900 ألف درهم. لي زابور اون نيميرير يساوي الكابيتال ناقص لي زابور اون ناتور. لي زابور اون نيميرير عندنا 900 ألف درهم ديال الكابيتال، كنقصو منها لي زابور اون ناتور هي 500 ألف درهم. 500 ألف درهم هي لا سوم ديال هاد الفوند كوميرسيال، ماتيريال دو ترونسبور، اورديناتور، ماتيريال اندستري. من بعد كنشدو الكابيتال كنقصو من لي زابور اون ناتور باش تعطينا 400 ألف درهم ديال لي زابور اون نيميرير. الكابيتال ليبيري يعني قلنا في الاول غنسددو 1/4، يعني الربع من هذاك الكابيتال. كنشدو لي زابور اون نيميرير، ما كناخدوش الكابيتال كامل حيت هذا الكابيتال كامل عندنا فيه لي زابور اون ناتور بليس لي زابور اون نيميرير، و هذاك ولا ليبيراسيون ديال ولا ليبيراسيون بارسيالمون كتكون غير بالنسبه لي زابور اون نيميرير. يعني هاد 400 ألف درهم هي اللي غنبداو نسددو فيها بالاجزاء. كابيتال ليبيري عندنا هو 400 ألف درهم اللي اون ناتور كنضربوه في 1/4 باش تعطينا 100 ألف درهم اللي هو هذاك الكابيتال اللي غيتليبيرا. والكابيتال ليبيري هو 400 ألف درهم نقصو منها هذاك الشيء اللي ليبيرينا غتعطينا 300 ألف درهم. اول حاجه نشوفو كيفاش غادي نديرو هذا الجورنال. اول حاجه عندنا الكونط 34. دابا غادي نديرو لي زيكريتور ريلاتيف على كونستيتيسيون. عندنا لي زابور اون نيميرير و لي زابور اون ناتور. لي زابور اون نيميرير الكونط ديالهم 34/61 و لي زابور اون ناتور الكونط ديالهم 34/61. باش كنفرقو بيناتهم هذا كنزيدو عليه واحد بالنسبه لي زابور اون نيميرير، وهذا كنزيدو عليه جوج بالنسبه لي زابور اون ناتور.
مع الكابيتال سوسيال 11. لي زابور اون نيميرير كابيتال ديالهم 400,000 درهم، و اون ناتور 500,000 درهم. الا جمعناهم غتعطينا كابيتال سوسيال. اول حاجه هذه هي المرحله ديال السوسكريبسيون. بالنسبه للمرحله ديال لا ليبراسيون غنليبريو كل حاجه بوحدها، لي زابور اون ناتور بوحدهم، لي زابور اون نيميرير بوحدهم. لي زابور اون نيميرير غنشدو هاد الكونط اللي كان عندنا في الديبي غنحطوه في الكريدي، غنديرو معاه لا بنك. ولكن هنايا كانوا قال لنا تسديد ديال 1/4، لا ليبراسيون دي ان كار، يعني غنسددو غير الربع من هذاك 400,000 درهم. غنشدو هذاك الكونط اللي كان عندنا في الديبي ديال لابور اون نيميرير غنديروه في الكريدي، وغنديرو معاه لا بنك، وغنديرو واحد الكونط 11-19 اللي غيبقى فيه هذوك الفلوس اللي ما خلصناش. يعني هذيك 25% اللي خلصنا من الكابيتال هي 100,000 درهم، و75 اللي بقات في المية من هذا الكابيتال هي 300,000 درهم. هذا هو الكونط اللي كيبقى فيه هذوك الفلوس. يعني هذا الكونط يعني عطينا للبنكة واحد 100,000 درهم وبقاو كيتسناونا 300,000 درهم. هذه المرحلة ديال لا ليبراسيون. المرحلة بالنسبة لي زابور اون نيميرير. اما بالنسبة لي زابور اون ناتور كناخدو هاد الكونط 34 61 جوج اللي كان عندنا في الديبي كنديرو في الكريدي، وكنديرو معاه هادوك لي زابور اون ناتور، يعني هادوك اللي كانوا عندنا هنايا من قبل في التمرين. كانوا عندنا فوند كوميرسيال، ماتيريال دو ترونسبور، اورديناتور، ماتيريال اندستري. هادوك كاملين كنحطهم هنايا كنديرهم في الديبي، كنديرو معاهم الكونط ديالهم، كنحطو المونطو ديالهم كاملين. بالنسبه للريغلومون ديال فري دو كونستيتيسيون كيف ما قلنا كتبقى فري دو كونستيتيسيون مع لا بنك، كونط 21-11 و لا بنك 51-41 بنفس المونطو ديال الفري دو كونستيتيسيون اللي عطاونا 18,000 درهم. بالنسبه لهاد لو بيلون فيه الفري بريليمينير، فوند كوميرسيال، l'installation technique, matériel de transport.